دوايك ما كتعرفوا، قدرت نعاون بزاف ديال الناس ماديا، ولكن راه ما نقدرش نبقى نعاونك ديما. باش عاونتي هاد الناس ماديا؟ انا هادشي اللي بغيت نعرف. عاونتي هاد الناس ماديا لمصلحتك نتايا؟ كنتي كتطلق ثلاثة ديال les Facebook Ads ولا اربعة في النهار، كيشوفك بنادم طالق ال Ads كتبان réputation ديالك هابطه، فهمتيني؟ شنو قررتي دير؟ انك غادي تطلق ال Ads في بنادم، Ads manuel، فهمتيني؟ غنصيفط للفقيه اللي هو ماشي فقيه سبوعه، غنصيفط للبلولي سبوعه، غنصيفط بحال هكا باش بنادم غيعرف ان راه هذا راه كيربح الفلوس زعما من القمر، كينصح الشباب هو اصلا على القمر. يعني انت بلاصة ما غادي تخسر الفلوس في ال Ads مشيتي خسرتيهم سبوعه، ياك؟ باش تجيب بنادم عاوتاني جديد، حيت هذه méthode جديده، نصبه جديدة بغيتي دوزها لينا. المهم كمل. داكشي علاش غادي نعلمك ال domaine ديالي اللي انا تندخل منه فلوس. غيعلمك ال domaine، غيعلمك تقمر، ياك؟ اللي هو راجل مرجعو domaine القمر domaine. قال له الناس جدودنا وبزاف الناس قال لك 100 خمار ولا خمار ولا واحد قمار، راهو ما عارفين علاش. سير كمل. غادي نختار خمسة ديال الناس، غادي نعلمهم كيفاش يدخلوا فلوس من ال domaine، بشرط هاد الناس هادو. قال لك غيعلم خمسة الناس، جيب لي خمسة الناس كيدخلوا الفلوس ولا ثلاثة الناس كيدخلوا الفلوس من هذا اللي سميتيه ال domaine، حيت هذا قمر حبيبي، هذا قمر، فهمتيني؟ جيب لي ثلاثة الناس ولا اربعة ولا خمسة الناس كيدخلوا الفلوس من هذا ال domaine، ماشي بال code promo، ماشي على ظهر الشباب، فهمتيني؟ جيب لي خمسة الناس كيدخلوا الفلوس من هذا ال domaine. ونزيدكم حاجة وحده اخرى الدراري، هذا الا قابلتو ال groupe ديالو من الصباح حتى العشية كي supprimer ديما الخسارة قبل ما يسالي الماتش، فهمتيني؟ وكيخلي ديما في ال groupe الرباح باش بنادم اللي يدخل يلقى غير الرباح يطمع، فهمتيني؟ وهذوك اللي معاه تيديروا لي j'aime قليب كدا زعما راه كيدخلوا الفلوس، هذوك راه معاه حتى هو زيدهم في ال groupe راه صحابو. المهم كملوا الفيديو، راه في الاخر غادي تعرفوا كلشي، méthode جديده. عندهم déjà expérience في الويب، يكونوا déjà كانوا ولا traders ولا يكونوا المهم فات دخل دولار من الانترنت. علاش؟ حيت فاش تكون دخلتي فلوس من الانترنت كتكون فاهم شنو هو الربح من الانترنت، ما كتكونش عندك ديك الفكرة ديال راه ساهله، راه غادي واحد يدير هاد les domaines فيهم غير رباح. واهم حاجة نقدر نعاونك من غير انني نعطيك فلوس، حيت اذا عطيتك فلوس ولا عطيتك ماتشات ولا عطيتك علمتك les stratégies ديالي ولا عطيتك صفقات ديالي. اسمع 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 يا راس l'avocat، اسمعني اسمعني. العظم ديال الراس ديال l'avocat، ماشي تا l'avocat، العظم ديالها، غير العظم ديالها. انت قلتي الا عطيتك انايا زعما كيفاش انايا كنربح وداك الشيء ما نعطيكش زعما فلوس، انت ما كتربحش اصلا، انت ما كتربحش، انت كتدخل الفلوس على ظهر ال code promo وعلى ظهر الناس اللي كيدخلوا ال groupe VIP تا هو، حيت عندك واحد free وواحد VIP. وبالنسبة للدراري، لهاد الديور اللي كتشوفوا وهاد الطوموبيلات اللي كتشوفوا راه الشركة هي اللي عاطياهم ليه، هي باش تعرف راه هما اللي مخلصين لهم داكشي، حيت ما جاتهم في والو، راه كيدخلوا الفلوس، فهمتيني؟ يعني باش انت فاش تشوف هادشي وتشوف الدار والطوموبيل وكذا وهادي الطمع، قال لك الطماع كيقضي عليه الكذاب، هذا كيكذب على بنادم باش يدخل عنده يجرو لجهته باش يبقى يربح عليه على كل خسارة وال code promo. زيد وزيد، كمل كمل السي العظم l'avocat. اللي هي emotional control، غادي نعلمك كيفاش تولي تحكم في راسك. قال لك يعلمك كيفاش تولي تحكم في راسك، وهو ما تحكمش في راسو بعدا، اللي كيبان ليه البشر بحال شي projet، خصني ندخل البشر باش ندخل الفلوس. انت ما تحكمتيش في راسك باش ما تنصحش الشباب على القمر، فيهم خوتنا، فيهم صحابنا، فيهم خوتنا، فيهم شحال من حاجة. تربح وفي بريك هذه هي اهم حاجه. وهذا ال skill هذا عندي انا ما كاينش عند بزاف ديال الناس، كاين اللي كتلقاه trader حياته. قال لك عنده هذا ال skill وما عندش بزاف ديال الناس. دابا الدراري نكونوا واقعيين، فهمتيني؟ دابا كون كان هو كيدخل الفلوس من هذا القمر، كون كان كيدخل الفلوس واش غيحتاج انه يطلق ال Ads؟ واش غيحتاج انه يصيفط السبوعه باش يبان لعباد الله باش يدخلوا يعرفوه راه كيقمر ويقولوا هذا راه كيجبد الفلوس من القمر باش يستقطب ناس جداد يدخلهم لعنده؟ واش غيحتاج يخرج فيديوهات بحال هكا؟ لا، ما كاين حتى شي méthode الدراري اللي كتخليك تربح في القمر. القمر هذا يعني نكونوا واقعيين skill. وكان كون كنتي كتدخل الفلوس من القمر، والله ما غتحتاج عباد الله بعدا باش يدخلوا بال code promo ديالك، ما تحتاجهمش، لانك كتدخل الفلوس من القمر. ملي ما كتعرف ان الخسارة اكثر من الربح في القمر، كتحاول تدخل دراري جداد لعندك يدخلوا بال code promo يخسروا، تدخل انت، المهم هو تدخل انت فلوس. كمل كمل راس l'avocat. كامله، كاين اللي كتلقاه gambler، كاين اللي كتلقاه داير شي دخل فلوس من الانترنت ولكن كيخسر. علاش؟ حيت ماشي عارف كيفاش يتحكم في راسو فاش كيربح ولا فاش كيخسر. هاد ال skill هذا هو المفتاح اللي غادي اما كتمتم علينا تمايا، كتفكر بزاف، كتبغي تهضر كتقول كلمة كتفكر 7 السوايع باش تكمل. كتقول كلمة وما بين كلمة وكلمه 70,000 espace، فهمتيني؟ جينا من الاخر، كتقول لنا skill. كنا باغي نصب الدراري دخلوا بال code promo، قمروا وخسروا باش انا نربح. عادي، سير كمل. يخليك ديما كتربح. ماشي معنيت ديما كتربح هي اي صفقة دخلتي. كيخليك ديما كتربح، ولكن ماشي ديما كتربح. شو التناقض فين كاين؟ هضرتو فيديو فيه التناقض. كمل. غادي تطلع رابح، لا، ولكن غتولي تحكم في راسك وغادي تولي تعرف كيفاش تجاري راسك في الحالات بجوج. كتقول نتايا كتعرف تحكم في راسك وكتعرف هادشي. الدراري، تقليد عليكم، الا ما دخلتوش عنده ال groupe غير تفرجوا، ما تلعبوش، غير تفرجوا، ولكن يلوح شي ورقة تبقى عندك في راسك ولا هبطها عندك في التليفون. يسالي داك الماتش، شوف شوف باش خرج، حيت راه معاه غيقرب يسالي الماتش، غتبقى ليه 2 دقائق ولا شحال ما كانت، غادي يسوبريمي الورقة باش يخلي فوقها غير الربح، فهمتيني؟ باش بنادم ما يشوفش الخساره. يا في حالة الربح يا في حالة الخسارة. داكشي علاش غادي نختار خمسة ديال الناس وغادي تشوفوا باللي غادي يتعلموا كيفاش يدخلوا فلوس وغادي شتي، كون قلتي لي غادي يتعلموا مثلا التجارة الالكترونية ولا شي حاجه، نقول لك اه، متفق معاك، الله يرحم لك الوالدين. واش انت كتعلم على القمر؟ والشركة هي براسها كتقمر بعباد الله، كتقمر بعباد الله. ماتش كيبان لك باين، كيشريوه كيشريو عادي. الشركة عندها بزاف الفلوس، غادي تدخل فلوس كحلة موراها، وانت الشركة كيقمروا بك وبعباد الله، وانت كتقول غادي تعلم الناس. ما شي ما متوافقش مع هضرتك هذه، هذا الطنز. تعلموا هذا ال skill هذا اللي قد يدخل به. شوف، تيورينا المكانة زعما، فهمتي؟ كيورينا مكانه شاريها من السوق الصيني في الامارات، ال high qualité، فهمتيني؟ ديك اللعبة راه original وهادي، ويدخلوا كاع هو عندهم المحل ويدير راسو غيشري ويصور لك فيديو ويمشي يشريها من السوق الصيني ويجي يبقى يوريك في المكان. الفلوس حياتو كامله، احسن ما نبقى نعاونك انا ديما ماديا. راه ما يمكنش شي واحد يبقى يعاونك ماديا ديما. والله خويا ما تتعاون شي واحد الا في سبيل الله، الا وعندك شي مقابل موراه، فهمتيني؟ واي واحد عطيتيه مور داك الفقيه وداك الشيء غير باش يخرج يهضر عليك في فيديو، فهمتي؟ باغي دير بالعربية تعرفت، باغي دير ال buzz، فهمتيني؟ في ال social media باغي دير ال buzz، عادي. قول لنا خوتي انا راه باغي ندير ال buzz، ما تقولش نعطي، كندير مع بنادم زوين كنعطيه. العاطي الله حبيبي. نقدر نعطيك capital يتسالى، نقدر نعطيك فلوس تسالى. المهم الدراري، ما نصحكمش تقمروا، فهمتي؟ شي trading بعدا، اللي بغى يتريدي ما يدخل مع حتى شي واحد، فهمتيني؟ ما يدخل مع حتى شي واحد. انا اللي ننصحك انك الا بغيتي تريدي، قرا قرا la base. راه ال trade حتى هو راه فيه بزاف ديال les cours. الا بغيتي تدخل تعلم وكلشي، تدخل تعلم التجارة الالكترونيه، تعلم حتى ال trading، ولكن ما تدخل مع حتى شي واحد. القمر ما ننصحكش به، فهمتيني؟ غتقمر، غيمشيو لك فلوسك وبنادم غيربح على ظهرك. راه ماشي واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا اربعة اللي كيقمروا وكيمشيو لهم فلوسهم وكيربحوا على ظهرهم، فهمتيني؟ هادشي كامل راه غير حياة مزوقينها باش نتوما تشوفوا الثراء الفاحش اللي هو اصلا ماشي ثراء ما والو، فهمتيني؟ اللي جينا للتصاور وجينا لهادشي، راه حتى حنا تنلوحو تصاور في انستغرام وشي حوايج اللي ما يمكنش، ولكن ما عمرنا غادي نعلموا البنادم نقول ليه سير تقمر شي حاجة ديال الحرام ما تيبغيها السيدي ربي، فهمتيني؟ هذا الفيديو هذا توعوي، ولا عجبكم الدراري المحتوى ديروا partage وخليو commentaire، j'aime، وبارطاجيو مع صحابكم، ونتمنى هادشي ما يبقاش ان شاء الله من هنا للقدام، نتمنى هادشي ما يبقاش ان شاء الله. والدراري، تحياتي لكم.